مبروك، الف الف مبروك. المنتخب المغربي كيفوز على الباراغواي ب2-1. اهداف زوينه، ولكن راه حتى الباراغواي زقلوا بزاف ديال الاهداف، لولا بونو، لولا الدفاع، لولا الحظ. المهم هادو هما الماتشات اللي كنا كنتسناو، ضروري ما تلقاهم بحال هكا قاصحين. راه لعبتي مع الباراغواي، لعبتي مع فرق اللي كبيره، لعبتي مع فرق اللي كتمتحنك واللي كتعرف المستوى ديال المنتخب ديالك. واخا ما نقدروش نحكموا على المنتخب المغربي دابا حيت مازال يلاه هذا ثاني مباراة عند وهبي، مازال يلاه كيقلب. واخا شفنا واحد الثلاثي اللي صراحة ثنائي زوين، كان جاسم كيعطي الحكيمي، حكيمي عطى الخنوس، ماركينا البيت الاول. نفس الطريقة عاوتاني في الهدف الثاني اللي كان جاسم تمريره الحكيمي، حكيمي تمريره العيناوي، والهدف الثاني. المنتخب ديال باراغواي تا هما زقلوا بزاف ديال الاهداف وتحيد لهم واحد الهدف تسلل وماركاو الهدف ديالهم ضربه راسية. اللي نقدروا نحكموا عليه هو ان المنتخب المغربي في المباراتين بجوج الودية اللي دار كان واقف. نتوما قولوا لنا شنو بان لكم في المنتخب المغربي. تهلاو.